صادق، ابو صادق. عيوني، ليش متاخر؟ صار عندي شغله وجي. صار هاي تخابر تقول. ما ادري، هسه موبايلي مخلص شحن، هاي ما اقدر اخابرك انا. اعذرني استاذ، بعد ما اسوي. معذور معذور. اشكرك استاذ. السلام عليكم. السلام حبيبي. السلام عليكم. بس عنده مساج و شو اسمه تسريحه. انت لو انا؟ اني؟ اقعد استريح. يا الله. راح اخلي لك منظفات. ارفع راسك، ارفع راسك، لا تعذبني. خوش تعذبني. ايش حالاتك طلعت؟ شي خاصك من جماعة ابو خالد؟ اقول لك مصطفى مو حلاق. انا قالوا لي عليه، قالوا لي شيء زين. بس شذب طفت الكهرباء علينا. يلا خلصت. خلصت؟ قد؟ فلوس. ايش قد؟ شنو؟ ايش قد؟ 5. ايش دعوة؟ 3 دين. هذني بس هاي كلفتك 10,000، بس انا لين انت حلو طيتك 5. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم. هلا بيك حبيبي، الله يسلمك. عندي بس هذا 7 اللي زينة جامعة مدرسة. تبدا لك؟ الله يوديك. انا راح ان شاء الله واجي. هاي. زين. الزيان مال المدرسة؟ زين، الزيان مال المعاملات. راح اروح شوي واجيك. الله يوفقك يا استاذ، مو تاخر عليه. لا ما تاخر. قعدل راسك، ايش في راسك اعوج؟ شنو خلصت شحن؟ ايه طبقت الولد، ايش راح اسوي؟ زين على طريقه. قلت له راحت. بدي خليني اكمل. قصصها حلو. هاي من ناعم ما يخلي جو. خلينا نفسك لا على مود ما يشوف. صح النوم. خلصت. اروح على البيت؟ اقعد. لا عمو اتبزز. والله عمو. روح بس لا تخلي ابوك يشوفك. ابوي سويت بالولداني، راح يجي استاذ ويشوف. انا غلس انا. حللت خبزتي. اول مرة ادري بنفسي ايش انا حلاق. لو هذا استاذي غلس. حبيبي كملت؟ كملت. عافية بالسبع، عافية. حبيبي. ما خجلك انا استاذي. اه يا حبيبي. شغلنا كله نظيف. عيوني. استاذي استريح، خلينا نروح بشغله واجيك. خلاص ما اطول عليك استاذي. اه يا حبيبي روح تعال. مو صايع عليك. لا لا. يلا. خذ جابنا وجي. شنو هاي؟ علاقة هاي شنو هاي؟ شنو؟ علاقة هاي؟ هاي منو زين؟ انت مزينة منو مزينة يعني؟ وشو تباوع علي؟ شو لازم تباوع علي؟ شو تباوع علي؟ شفت ابوك؟